بنينه برشا هذه. خلي لكم الحليب، اشربوا شادي. اليوم شقان فطر في Le Pirate، عشاء تونسي. توحش الماكلة التونسيه، توحش الماكلة التونسية اللي انا ما نطيبهاش quoi. توحشت، توحشتك يا تونس، توحشتك يا ميمتي. الفريك التونسية توحشتها عندي قداش، يامي. والبن والتمر بالشامية اللي هي الحلاوة عند اللبنانيين والسوريين. هذه بسيسة، وعندك الهريسة الحارة غاديكا. واخزروا ال view، ما نعرفش إذا كان نجموا تشوفوه من غادي. لا لا ما تنجموش، من بعد نوريه لكم. الأطلنطي، البريكة بالعظمة والكفتاجي ويا عيني. العزيز شو يا مرتي خبرينا. انت بتحب حاولت السلطة؟ اعمل لك شوية تشكيله. وين السلطة المشوية؟ هاي السلطة المشوية. okay. هذه ام حورية. شو هي امك حورية؟ هي بالجزر صح؟ نحن بنقول جزرية مرتي. انت بتسميها جزرية. هي جزرية، انت بتسموها امك حورية. وهيدي شو، بيتزا تونة؟ هي بيتزا تونه وهي فريكاسيه. فريكاسيه وين؟ هاي شوية حمص. هي سحبت الفريكاسيه انا. خلينا نشوف الحمص. حمص يا خيي، ما تنافسونا بالحمص، اتركوا الحمص لإلنا. شو مرتي؟ كمان صرتوا تعملوا حمص بتونس؟ خلينا ندوق الحمص. دوقي تشوف. التونسي. عملت لك حمص بالبيت انا. بتعرف؟ كثير طيب. ايه. على الطريقة التونسية. هي الفريكاسيه ياخذ العقل، بس لكم تونة وبيض بقلبها. انا my favorite. حبيبي شو عم تعمل؟ هيدي شو؟ special مرقيز تونسي. مرقيز تونسي. سجق. انت خبرتك انه امبارح كنت عم قلها لريم، بس هلا انا بعتذر ما حطيت ال mask، بس هو انا اعتذر. لا لا، امبارح عم قلها لريم، عم بعمل development لل menu تبع رمكو. okay okay. قلت لها عم بعمل بيض مش بالسجق، نحن عادة بنعمله بالسجق. okay. بدي اعمله بالمرقاز. okay بس لانه اخف حديه. okay. وبدك انت تعطيني مرقاز طيب. وهذه مرقاز special تيسير. هيدي special تيسير. هلا بندوقهم وبنشوف. حتى نبعث لك. ليك تيسير حبيبي، بس انا حبعث لك recipe. الله يخليك ما بقى تعمل حمص، انا ببعث لك recipe الحمص. okay. الحمص عمري ما عملت انا، ما نعملش. عم بمزح. علمني الحمص نعلمك المرقيز. اتفقنا؟ اتفقنا. deal؟ deal. لا اعطيك اطيب recette حمص. والله مرقيز بتاكل 20 حبه في اليوم. ما بتغلطوا، كل يوم هيك افطار عند تيسير على البالم بوج ال Point. مرقاز عامله تيسير بيديه يعني. Alors c'est en collaboration، عملته مع la maison de la merguez. maison de la merguez. والله. انا اشهد. كيفاش، حار ولا مش حار؟ كيفاش؟ حار ولا مش حار؟ مش حار. مش حار. صح. سيء، مقبول، سيء. يم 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 يم، يا عيني يا عيني. شو عملت لك يا تيسير؟ شو عملت لك؟ اللي ما كليتوش عام كامل رجعتوا لي تو؟ بالعكس، منه هكا هكا ولا يحب ما كنت قبل كان ياسر يحب تو ولا يحب. شفت؟ كل يوم عمل لي تليفون وكذا وكذا. عايشك، ميرسي.